اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والجنة حق والنار حق والساعة حق وأنت الله الرؤوف الرحيم. سبحانك ربنا ما أعظمك، سبحانك ربنا ما أكرمك، سبحانك ربنا ما أحلمك، سبحانك ربنا ما أرحمك، سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. عم فضلك فهديت فلك الحمد، وعم جودك فرزقت فلك الحمد، وعم حلمك فسترت فلك الحمد، ولك الحمد على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل الضلال. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة نبيك صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من خير ما سألك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لهداك، واجعل عمله في رضاك، وهيئ له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم وفقه ونائبه إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، وإلى ما فيه الخير للبلاد والعباد، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم احفظ على هذه البلاد عقيدتها وقيادتها وأمنها وتماسكها وتلاحمها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ارفع عنهم الفقر والجهل والأسقام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتصلح بها أحوالنا، وتجمع بها فرقتنا. اللهم وتعصمنا فيها من كل سوء يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا باسط اليدين بالعطايا، يا باسط اليدين بالعطايا. نسألك الأمن من الفتن والرزايا، وأن تغفر لنا جميع الذنوب والخطايا. اللهم يا قوي يا عزيز، يا من لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، نسألك اللهم أن تنصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان.